نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم مؤمنين. كم تجرأ هؤلاء المحتلون المجرمون على الأقصى الشريف ومقدساتنا، كم تجرؤوا على الأبرياء في ساحاته وفي كل فلسطين. لم يعودوا ليحترموا إلا القوة. تأتي المقاومة مجبرة على هذه الحرب التي نعرف أن لها ثمن كبير، وأنهم سيردون بقنابلهم وقواتهم، لكن الله سبحانه وتعالى خير حافظا وهو أرحم الراحمين. ويكفينا أن يعرفوا أن الأمة فيها شرفاء وفيها أبطال مستعدون للتضحية بكل شيء من أجل مقدساتهم ومن أجل الحفاظ على شعوبهم. هذه معركة، هذه بدايتها. وفي الأخير نسأل الله تعالى النصر للمجاهدين والعاقبة للمؤمنين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خاتم النبيين. اللهم احفظ المجاهدين واحفظ أهلنا في غزة وفي كل فلسطين، وانصرنا يا ربنا واشف صدورنا كما وعدتنا، إنك لا تخلف الميعاد. السلام عليكم ورحمة الله